بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا من يذكرنا بالخير فنذكره بألف خير، يا من كان قلبه معلقا بالإسلام فكان الإسلام وجهته الأولى. أحييكم بتحية الإسلام وأهل الرضوان، فأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخوة الإيمان، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله، عندما يصلي الإنسان العاقل المسلم المدبر الذي يعرف حدوده، والذي يعرف ما أمره به الله عز وجل وما نهاه عنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، عندما يصلي يحس بالإطمئنان. عندما يصلي الإنسان لا يصلي بالسرعة، يعني كالديك الذي ينقر، لا، بل يصلي بإطمئنان، حيث يحس بسكينة، يحس براحة تامة. فالصلاة هي عماد الدين، فيوجد ثلاثة أشياء يتواصل بهم العبد إلى ربه عز وجل. فعندما أول شيء هو الصلاة، فهي وسيلة تقرب العبد بربه. الصلاة هي وسيلة تقرب العبد بربه عز وجل. أما الشيء الثاني، وهو شيء لا بد علينا أننا نعرفه، الشيء الثاني وهو قراءة القرآن. عندما تقرأ القرآن فأنت قد تواصلت مع الخالق عز وجل. فعندما أنا أقرأ القرآن، أقرأ ما تيسر من كتاب الله عز وجل، جاء أحد من الناس من الخارج يناديني، فأنا لا ألتفت إليه، أكتفي برفع يدي هكذا، حتى يعرف بأني أنا أقرأ القرآن، لا أستطيع أن أقطع ما تيسر من كتاب الله عز وجل. يمكن أن أقطع، وعندما أتكلم معه لا أعرف أين قطعت، فهذا مكروه. فكان واجبا علينا وكان لزاما علينا أني عندما أقرأ القرآن، يوجد بعض الأطفال ويوجد بعض ما زالوا مبتدئين، عندما يقرأ القرآن يضحك، فهذا خطأ كبير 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 جدا جدا جدا. تعرفون لماذا؟ لأنك عندما تقرأ كتاب الله عز وجل فأنت قد تتواصل مع الله عز وجل في كل حرف، وفي كل آية، وفي كل جملة، وفي كل ثمن، وفي كل ربع، إلى آخر ذلك، حتى الحزب، فأنت تتواصل مع الله عز وجل. فعندما تضحك وأنت تقرأ القرآن فأنت قد تستهزئ والعياذ بالله، تدخل في مرحلة الاستهزاء. أنا أقرأ القرآن، لماذا أضحك؟ فهذا خطأ كبير، هذا التواصل الثاني. أما الشيء الذي يتواصل به العبد بربه عز وجل ويربط به التواصل وهو الدعاء. عندما أدعو الله عز وجل أقول: اللهم سهل لي أمري، اللهم احلل عقدة من لساني. فأنا الآن قد أتواصل مع الله عز وجل، هنا مناجاة: يا ربي اغفر لي، يا ربي سهل لي أمري، يا ربي سهل لي طريقي، اللهم اجعلني مفتاحا للخير مغلاقا للشر. أنا هنا من الذي دعوته، أو من الذي رفعت له يدي؟ هو الله عز وجل، وهو الذي يستجيب الدعاء. فالإنسان لا يستكبر عن عبادة الله عز وجل، ولا يستكبر عن الدعاء، ولا يستكبر عن الصلاة، فلا يتكبر. فإن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فالإنسان دائما يكون راضي بالشيء اللي يعطاه له ربي سبحانه عز وجل، ويكون خير خلف لخير سلف. لابد عليه أن قبل أن يتقدم خطوة إلى الأمام يتذكر أشياء كبيرة،
أشياء كبيرة. وهذه الأشياء هي أني هل أنا أديت الواجب المطلوب؟ هل أنا قمت بالشيء الذي يرضي ربنا عز وجل ويحبه نبيه محمد صلى الله عليه وسلم؟ هل أنا على الطريق الصواب؟ فيعني شيء عجبني في إخواننا في غزة، طفل صغير بعد يعني مقربة من الحرب عام يعني يأتي ويقول ما شاء الله بكل براعة وشجاعة: من أين لك هذه الشجاعة؟ فيقول: إني لا والله لن أخاف من الموت يوما، إني أحب الشهادة في سبيل الله، إني أخاف عندما ألاقي ربي وبضاعة قليلة. الله أكبر، الله أكبر. والله عندهم أعطونا يعني درسا في الشجاعة، في الأخلاق، في الرقي، في كل شيء، في التمسك بالعقيدة. يعني مثل هذه النماذج نفتخر ونزداد قوة ومثابرة. فنسأل الله عز وجل أن يوفقنا إن شاء الله، وأن يبارك فينا وفيكم، وأن يسهل لنا أمرنا وأمركم، وأن ينصر إخواننا المرابطين المجاهدين في فلسطين وفي غزة يا رب العالمين، غزة العزة يا أرحم الراحمين. اللهم سدد لهم رميتهم يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم لا تكن عليهم، اللهم كن لهم عونا ومعينا يا أرحم الراحمين. إنك على الأمر لقادر، إنك على كل شيء قدير. فإن شاء الله سأقرأ لكم ما تيسر من كتاب الله عز وجل، وإن شاء الله تكون هذه التلاوة في ميزان حسناتكم وفي ميزان حسنات المستمعين إن شاء الله.